هل فعلا يخلق من الشبه 40 زي ما بنقول عندنا في مصر؟ علشان نجاوب على السؤال ده هنركب قطر مع رسامه هولنديه اسمها اجنس لونستر، اللي في رحلتها بيجي واحد يقعد معاها ويبدا يتكلم معاها في مواضيع قديمه وكانه يعرفها من زمان، لكن الست عمرها ما شافته قبل كده اساسا، لكن الراجل كان عنده حق فعلا انه يتلخبط. اجنس الرسامه اللي على اليمين شبه استر صاحبته اللي على الشمال، الاتنين شبه بعض بالظبط، يعني لو واحده فيهم كسبت $1,000,000 التانيه هتحاول تثبت انها اللي كسبت. يا باشا انا الحقيقي انا اللي كسبت، مفيش الكلام ده. هو مين اللي بيتكلم اصلا؟ حاجه كده بالظبط زي حكايه هجرس وسلام في مسلسل الكبير، بس من غير ما نركب قطر او نشوف مسلسلات. عندنا في الواقع اللي عايشينه شبيه عمرو دياب نزل البوم ابتدينا من غير ما يبدا اي حاجه، شبيه صلاح ومبابي وديمبلي بيتنافسوا على الكره الذهبيه مع انهم عمرهم ما احترفوا في نادي اصلا، شبيه ويجز بيعمل حفلات وشبيه منير بيعمل مقابلات، ولو فتحنا قوس مش هنعرف نقفله من كتر ما صوره المشاهير اللي ضربه عندنا في مصر. انا هنا في الشغل بيقولوا في حد شبهي. ممكن تهدى بعد اذنك؟ ماشي. موضوع الشبه ده شغل اهتمام المصور فرانسوا برونيل، اللي فضل 12 سنه بيدور على ناس شبه بعض بس مش قرايب ويصورهم، وقدر يلاقي 200 شخص واللي منهم اجنس واستر اللي حكينا حكايتهم في اول الفيديو. بس الراجل ده صعبان عليا، الراجل ده لو كان جه مصر كان لقى 2000 شخص وكان خلص الليله دي في اسبوعين بالكتير. بعد اللي عمله فرانسوا عالم الوراثه مانيال ستيلر قال لك بقى لا، جمع لي الناس دي كده نفهم الحكايه ايه، وفضل 4 سنين بيجمع بيانات جينيه للناس دي ويربطها ببعض، ولقى ان الناس دي شبه بعض لانهم بيشتركوا في اجزاء مهمه من تسلسل الحمض النووي، ولان مفيش غير طرق محدده لبناء الوش، فمع شويه حظ وزياده في النمو السكاني سهل تلاقي حد زيك. وده بيخلينا نسال نفسنا، هل هنبقى مبسوطين لما نلاقي حد شبهنا ولا هنتضايق لان كده ما بقيناش مميزين؟ هل الشخص اللي هنلاقيه شبهنا ده هيبقى طيب ولطيف؟ هل هيبقى ناجح؟